نقولوا شهر رمضان نقولوا الحريره والشربه ديك اللي ريحتها تجي تفحفح، ماشي كيما كاع تاع كل يوم، تجي وحدها spéciale. صلوا سلموا على النبي محمد عليه افضل صلاة وسلام. السلام عليكم حبيباتي، كي راكم دايرين؟ لاباس ان شاء الله قاع تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غاليتي جبت لكم درسه تجي ما تامنوش حقكم في الحريره، كتعطاتها لي طيابه طيب يعني ما شاء الله في العروسات. حبيباتي شديروا، جيبوا زوج ربطات تاع قزبر، جيبوا شط تاع كرافز، قلعوا القزبر دوك العيلة الخشان دوك لي جو رقاق معليش خلوهم عادي. غسلته bien، نشفته في السربيته، طحنته، درت معاه غير القطرة تاع الزيت غير باش هكا ينطحن لي، ما تطحنوش 100%. ديروا معاه فص تاع الثوم اللي تقول لك تجي بنتها كيما البركوكس، نتحداك تاكلي حريرتي لا شفتيها كيما البركوكس قوليها لي في وجهي، والله العظيم ما تجيش كاع كيما البركوكس. والخلطه يعني السحريه ولا المكون السري هو الطرف تاع الشحم، surtout الا كان عندكم الشحم تاع الكلوه، الشحم تاع الكلاوي يا شوفوا والله العظيم غير تحلفوا عليها باللي طابت باللحم تاع الغنم، باللحم غنمي. طرف الشحم هكا تاع الكلوه والشحم تاع اللحم كان عندي، انا كان مهم كان عندي، درت لهم هادو توابل شرقية بزاف هايلين يا البنات، يعني اللي بغات تشريهم تشريهم بزاف هايلين ورخاص ماهوش كامل غاليين. جا درت لها توابل حبيباتي، درت عليهم راس الحانوت، شوية تاع الكروية، لكن بغيتو ديروها نتوما في الشوربة مع التالي ما ديروش الكروية. درت عليهم فلفل الكحل، درت عليهم الملح، شوية تاع الكركم وسكر سكنجبير، عفوا سكنجبير، فلفله حمراء، راس الحانوت، الكروية والكركم ولا فتيته تاع زعفران رشه برك. هاوليك هنا درت الكروية، درت سكنجبير، زدت هنا شوية تاع كروية، درت مغرفه ونص تاع كروية، مغرفه تاع سكنجبير، ومغرفه تاع راس الحانوت، حتى يعني زوج مغارف باش الدرسه تاعكم تجيكم بنينه بزاف. في التالي هذه في التالي ما ديريش كاع les épices، ديريها غير هي وادعي لي ربي. درت شوية تاع الكركم كيما شفتوا، درت شوية تاع فلفل الكحل، ما تكثروش بزاف لانه تقدري تكوني حررتي مرقتك ولا. ودرت مغرفه تاع فلفله حمراء. هنا غادي نعاود نميكسيهم غاية مع داك الفص تاع الثوم وشوية تاع الملح، ما تكثروش الملح خاطرش قادر مرقتكم تكون مالحة ولا سبحان الله. درت فتيته تاع الزيت وطحنت هذيك الدرسه تاعي، تبغوا تطحنوها غير شوية، تبغوا تطحنوها غاية بزاف كيما تبغوا نتوما، على حساب نتوما كي تبغوا القزبر يبان مع التالي. صاي خواتاتي شوفوا جربوها وادعوا لي ربي. واللي تقول لك انا ما نبغيش الشحم ولا ما ناكلش اللحم، استغني على الشحم عادي حبيبتي، ديري غير الدرسه بالقزبر و les épices وفص تاع الثوم ولا زوج وقولي لي كيفاش تجيك. ولا درتيها بالشحم تاع الكروه شوفي غير ادعي لي ربي ما تنسانيش. جبت بلاره هنا معقمه مغسوله من نشفتها علامة، درت فيها كاع هذيك الدرسه تاعي. وفي كي بغيتي تحطيها في الفريجيدير ديري الزيت من تحت قبل ما تحطي هذه الدرسه، ديري شوية زيت وديري الدرسه تاعك وديري زيد ديري الزيت من فوقه وحطيها في الفريجيدير تقعد لك سيمانه برك. ولا كان كيما انايا غادي نعاود نحطها في المجمد، غادي ما نخليهاش في الثلاجة لانه الحريره ما نديرهاش بزاف، صاي فهمتوا، نديرها في ال congélateur. وكانت هذه هي الدرسه تاعنا تجي ما شاء الله، جربوها غالياتي وادعوا لي ربي، ما تبخلوش عليا j'aime و commentaire. اللي مازال ما اشتركتش في القناة فضلا وليس امرا، وجربوها وبارطاجوا الفيديو اللي تاعهم الفائدة، وان شاء الله يا ربي نكون فدتكم ولو بالقليل. وهنايا كتبغوا ديروها في الحريره خواتاتي، جيبوا شوية في غرفيه كي تكونوا باغيين صاي طحنتوا ميكسيتو صوالحكم، ديروها مع التالي ديك 15 دقيقة التالية ولا 10 دقائق، ديري مغرفه كبيرة ولا زوج في شوية مرقه، لازم تحليها ايا، وحطيها مع التالي تغلي، وزيدي لها ديك الربطه تاع القزبر يكون مزرع، الله الله عليها ديك الحريره يا بنيتي، كون ما يشموهاش من سابع جار ما تقوليش كاع حريره. تبقى تاني ديريها في الشوربة مع التالي، بصح استغناي على الكروية. هذه هي خواتاتي، ان شاء الله يا ربي نكون فدتكم ولو بالقليل. نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. بارطاجوا الفيديو، j'aime و commentaire، اللي مازال ما دارتليش abonner فضلا وليس امرا. ان شاء الله ربي يفرحكم ويرزقكم ما تتمنون. نقول لكم سلام.